السلام عليكم. البكبكة البدوية، المكرونة الليبية، وصفة سهلة وسريعة وكمان لذيذة. وصفة الحلة الواحدة وكمان الساعة الواحدة. حاجة من الآخر موفرة في كل حاجة، مكوناتها بسيطة واختياراتها متعددة. ممكن تعمليها بالدجاج وممكن بالصدوق أو باللحمة الضاني، وممكن باللحمة الكندوز، وكمان لو عايزاها بدون حاجة خالص يعني بدون بروتين تمشي معاكي. ممكن تبقى وصفة نباتية من الدرجة الأولى، وكمان ممكن تعمليها بالخضار، فهي وصفة سلسة جدا في مكوناتها لكن بيطلع طعمها خطير. واحنا النهاردة هنعملها باللحمة الكندوز، يعني مسكنا العصاية من النص، ولا ضاني ولا دجاج، وكمان بهاراتها مش كتير، تقدري تقولي فعلا متوفرة في كل مطبخ. وصفة خفيفة وسهلة وسريعة للفطار في رمضان. كل عام وأنتم بخير بمناسبة الشهر الكريم. لو أول مرة تشوفيني، أنا إسراء وبعمل محتوى عن المطبخ. لو بتحبي تعرفي كل جديد عن المطبخ وحابة تشوفيني تاني، متنسيش تشتركي في القناة وتفعلي زر الجرس على الكل علشان يوصلك كل جديد. ومن غير كلام أكتر من كده، يلا بينا نبدأ الوصفة. علشان نعمل وصفتنا النهاردة محتاجين حلة مناسبة، وهنحط فيها نص كوباية من الزيت على سمنة. الزيت بيخليها مفرفرة والسمنة بتديها طعم يجنن، دي إضافة مني، لكن في الوصفة الأصلية بنستخدم زيت الزيتون، بس أنا بفضلها بالزيت العادي. ولما السمنة والزيت يقدحوا هننزل بكيلو من اللحم المكعبات، النوع المفضل ليكي. أفضل نوع لحمة ممكن تعملي بيها المبكبكة هي الضاني، لأن بيكون فيها نسبة دهون أكتر، وده بيدي طعم غني جدا لوصفتنا. أنا استخدمت هنا الكندوز، طبعا ممكن تقللي أو تكتري من كمية اللحمة براحتك. وممكن زي ما قلنا قبل كده تستغني خالص عن البروتين، وساعتها هتتخطي خطوة اللحمة دي. لما قطع اللحم تاخد لون بقلبها على الناحية التانية. يفضل في المكرونة الليبية إن قطع اللحم يكون فيها نسبة دهون، أو لو بتستخدمي الدجاج يكون بالجلد بتاعه، أو الصدوق يكون غني بالدهون، لأنها بتضيف طعم غني للوصفة بتاعتنا زي ما اتفقنا. التشميعة دي مهمة جدا للحمة علشان تحتفظ بالعصارة بتاعتها جواها وتبقى جوسي وطرية وقت الأكل، لأن ضروري في المبكبكة إن اللحمة تكون دايبة، يعني زي ما بيقولوا زي الزبدة بتدوب في البق. بعد ما شمعت اللحمة من الناحيتين هنزل ببصلتين كبار مقطعين مكعبات صغيرة، وهقلب لضمان اختلاط النكهات. المكرونة الجارية أو المبكبكة بتتقدم في كرة المأكولات البدوية، وهي سر نجاح الكرة دي، لأنها وصفة مميزة وبتتقدم بالطريقة البدوية في القصعة مع اللحمة الضاني. ودي الوصفة اللي ممكن تميز قرية عن التانية، وانا عن نفسي بحب اكلها من عند قرية تاني. رغيت كتير قوي، يلا بينا نكمل الوصفة. بضيف دلوقتي قرن شطة مجففة ممكن الاستغناء عنه، لكن دي طريقة الوصفة الأصلية. البصل بياخد لون معايا وبحركه في الحلة علشان ما يتحرقش. بحب في الخطوة دي ادي اللحمة وقتها قبل اضافة اي سائل، علشان ده بيقلل من وقت سواها، وكمان بيخلي طعمها احسن كتير من انها تستوي في مية او حتى عصير طماطم. وبعد كده بنزل بمعلقة كبيرة من معجون الطماطم. بعد إضافة صلصة الطماطم أو معجون الطماطم بلفها دقيقة مع المكونات في الحلة علشان طعم الصلصة اللاذع يروح، لأننا ضايفين معلقة صلصة الطماطم علشان اللون مش الطعم. وبعد الخطوة دي هنزل بحوالي لتر من عصير الطماطم. دي كانت طماطم مفرزاها، سلقتها في كمية مية بسيطة جدا وقشرتها وضربتها بالهاند بلندر، وطبعا ممكن نستخدم عصير الطماطم العادي. هسيب الطماطم تغلي شوية وهزود لها لتر من المية المغلية، لازم تكون مغلية علشان ما تبردش اللحمة واللحمة تجلد معانا أو تجرمز يعني. ضروري جدا الاهتمام بالتفاصيل دي، لأنها هيبقى بايخ جدا لو اللحمة مجلدة والمكرونة مستوية وتمام. ودلوقتي هضيف البهارات. بهارات المبكبكة بسيطة جدا، عبارة عن ملح وفلفل وريحان وكركم. معلقة صغيرة ريحان، معلقة صغيرة فلفل أسمر، معلقة صغيرة كركم، وملح حسب الرغبة طبعا. وأنا ضفت حاجة بسيطة سكر علشان حموضة الطماطم. في مناطق مختلفة من ليبيا بيضيفولها بهارات تانية، لكن ده هيبقى زيادة عن البهارات دي البهارات الأصلية والأساسية. أنا دلوقتي غطيت الحلة بتاعتي، هي حلة ضغط، أنا هغطيها لمدة نص ساعة. طبعا لو حلة عادية أنا هستنى لحد ما اللحمة تستوي للآخر. بعد كده هفتح الغطا عليها وانزل بكمية المكرونة المناسبة. أنا نزلت بكيلو من المكرونة. أنا استخدمت المكرونة العقل المرمرية، هي طبعا أي شكل ينفع، لكن ده الشكل اللي هما بيعملوا بيه المكرونة في ليبيا. بقلبها من وقت للتاني علشان ما تلسعش وعشان ما تلزقش في أرضية الحلة. وبعد 7 دقايق بالظبط ده بيبقى شكلها. بتتغرف على طول وهي سخنة، وبتتاكل وهي سخنة ملهلبة، علشان هي بتدفي جدا جدا في السقعة. وأنا هنا كده خلصت الوصفة بتاعتي. لو استفدتي من الفيديو شاركيه مع أصحابك، ولو لسه ما اشتركتيش في القناة اشتركي وفعلي زر الجرس على الكل لو حابة تشوفيني تاني. أشوفكم على خير في فيديو جديد ووصفة جديدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.